السلام البنات، كي دايرين مع الصحه وتكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله نقدم لكم واحد الحلوه وغتصايبها ان شاء الله بنت جارتي، وهي اللي غتوريكم المقادير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم جينا في فيديو جديد اللي غادي نحضروا فيه واحد الحلوه اللي كتجي بريستيج في المنظر ديالها، 3 ديال الطبقات ومكونات سهله متواجده تقريبا في اي بيت، وبلا كريم شونتيي بلا كريم باتيسير بلا حتى شي حاجه. لا كريم كنصوبوها لراسنا في الدار. المهم اول طبقه كنحتاجو هي الطبقه ديال لو كيك اللي غادي نحتاجو فيها 3 ديال البيضات يكونوا بدرجه حراره المطبخ، وعندنا 7 المعالق ديال الزيت، 7 المعالق ديال سكر سنيده، 7 المعالق الحليب، واحد ساشي كاكاو حلو، وواحد 2 بيكين باودر اولا خميره الحلويات 2 طراتفي، كل فئه من فئه 8 غرام اللي هي 14 غرام عندنا هنايا. اول حاجه بسم الله، وعندنا 6 المعالق ديال الطحين. غادي نبداو بالبيض. غادي نضيفوا ليه هاد 7 المعالق بليطو ديال السنيده اللي عبرنا، وديجا درت واحد قبيصه ديال الملحه شحال شويه. غادي نميلونجي مزيان هاد البيض والسنيده حتى يقربوا مزيان ويذوب هذاك السكر سنيده مع البيض. عاد نكملوا باقي المكونات، عاد نضيفوهم. نخدموا هذاك البيض مع السنيده مزيان. المهم هنا كتشوفوا راه خدمنا هذاك البيض مع سكر سنيده حتى دارت سكر سنيده. من بعد كنزيدوا 7 المعالق ديال الحليب، وكنضيفوا واحد 7 المعالق اللي عندنا كنا عبرنا ديال الزيت. غادي نميلونجيو الخليط. صافي كنحسبوا على الخليط على هذا الشكل. من بعد غادي نضيف واحد 6 المعالق يكونوا كبارين ديال دقيق الفورص، ديجا مغربل من قبل. غادي نضيف البيكين باودر على خميره الحلويات اللي هنا عندنا 14 غرام، يعني 2 ساشي. وغادي نزيد الساشي ديال الكاكاو. صافي كنحصلوا على واحد لا تيكستور ولا القوام اللي كيكون على هذا الشكل، يعني ما خفيفاش بزاف وما ثاني. ديجا البنات راه شاركنا معكم القوام ولا التيكستور ديال الخليط ديالنا. هنا عندي ديجا المول درت فيه ورق الزبده غير من التحت. ديجا عندي هذا ما كيلصقش، داكشي علاش ما دهنتوش، ديجا كراني داكشي علاش. غادي نصب هذاك الخليط، نزيد يدي شويه الفوق ونخوي هذا الخليط ديالي. وبالسباشول غادي نهبط البقيه ديال الخليط.
صافي. وغادي نشعل الفران ديجا من قبل، نسخنو على واحد الدرجه ديال 150 درجه، غير لتحت بوحدو حتى كتطلع ليا لو كيك. ومن بعد غادي نجبدها ونشارك معكم الطبقه الثانيه اولا لا كريم اللي غادي نوجدو انا وياكم. المهم هنا البنات غادي ندوزو للطبقه الثانيه اللي غادي نحضروا فيها الكريمه. كنحتاجو مايزينا اولا نشا، عندنا اطرة الحليب، عندنا 2 دانون ديال الفلون على هذا الشكل، وعندنا كاس ديال السنيده. اول حاجه غادي ناخذ هذاك نص لتر الاول، غادي نديرو فوق البوطه يسخن، ماشي حتى يفيض، غير يسخن، حسوا به راه ولا دافي. من بعد غادي ندوزو ناخذ هذاك الكاس ديال السنيده، غادي نديروه في واحد الكاسرول اللي بحال هكا على هذا الشكل، وغادي نحطوه فوق العافيه وما نحركو ما حتى شي حاجه. هانتوما كيف كتشوفوا هنا البنات عندنا هذيك الكاس ديال السنيده اللي درنا في الكاسرول. هانتوما كتشوفوا النار خصها تكون هاديه، ونحط عليها ديك السنيده ونخليها حتى تكراميليزا بوحدها، ما نزيد عليها حتى شي حاجه وما نقربش ليها حتى يبدا داك السكر كيتجمع وكيولي كراميل في لون يكون لون الكراميل راه معروف. هانتوما غادي تشوفوا معنا حتى يولي اللون ديالها ذهبي اولا مارون. وهنا هذاك الحليب نص لتر الحليب اللي حطيناه يفات. من بعد غادي نوريكم شنو غادي نديرو معاه، غير يطفى بالحق ماشي حتى يفات، ما طلعش فيه الغليه، غير يطفى. هنا كيف كتشوفوا البنات، شوفوا كيف ولات هذيك السنيده كراميليزات مزيان، كتولي على هذا الشكل. هانتوما محداو معاها راه كتكون سخونه بزاف وعندكم ايديكم. هنا غادي نستعمل خساقيه، عارفه كنتي فاش ندير انا كوبي هذا وبشويه، وحديو ايديكم حقاش هاد الشيرات خص الحليب يكون سخون، وميم طون نحركو باش هذيك السنيده تذوب. وتستعملوا شي حاجه تكون هكا ديال العود اللي تحركوا بها باش ما تشدش هكا. هانتوما كتشوفوا نضيف كاع هذاك نص لتر ديال الحليب اللي درتو يسخن، ما ديروش بارد، ضروري يكون البنات دافي باش هذاك السكر اللي داب ما يتكورش لينا الا كان الحليب بارد، خصو يكون حتى هو بنفس درجه ديال الحراره ديال السنيده نديب مع الحليب. هنا هانتوما فاش كنحركو، هانتوما شوفوا كيفاش كيولي اللون ديال هذاك الحليب اللي ضفت مع السنيده، كيولي لونه كراميلي هكا على لون الكراميل. غادي نبقى نحرك هكا، نحركو مزيان حقاش كيشد شويه في الجناب، مي ماشي مشكل، غير سيسو معايا غير شويه. ابخي كناخذ هذاك نص لتر ديال الحليب ثاني، درت فيه واحد 6 معالق يكونوا كبارين ديال النشا اولا مايزينا، وغادي نضيفها على الخليط ديالي فوق البوطه. تكون البوطه مهيله. ندير واحد المعلقه اخرى ديال النشا، ما درتش 6 كاملين كيف قلت لكم، راه خصنا نديرو 6 ديال المعالق ديال النشا يكونوا عامرين باش لا كريم تجمع لينا، حقاش ما كايناش حاجه اخرى اللي غتجمع لا كريم من غير النشا. استعملوا شي حاجه تكون ديال العود باش ما تلصقش لكم هذيك السنيده في شي حاجه ديال الحديد ولا العود. نتوما غادي نخليها هاد لا كريم فوق البوطه على نار هادئه، ما تكونش مجهده باش ما تحرقش لينا لا كريم حتى كتبدا تعقد. المهم انا نخليها فوق البوطه حتى تعقد ومن بعد نرجع معكم. هنا كي كتشوفوا البنات هنا صافي عقد، شوفوا لا تكستور ديال هذيك لا كريم كتولي عاقده مع هذاك النشا. صافي غادي نطفي البوطه وغادي نزيد واحد فلون
جوج فلون كراميل، نزيدها هو الاول وغادي نزيد الثاني وغادي نميلونجي الخليط. المهم البنات خدموا شويه مزيان. هانتوما البنات راه كيجي فيه هذاك لو غو زوين ديال الكراميل، احسن من لا كريم شونتيي ولا لا كريم باتيسير. هاد لا كريم كيجي كريم ديال المذاق ديال الكراميل كيجي زوين. هانتوما كتشوفوا شفتوا ها هي لا تيكستور ديالو كيفاش كتجي شويه هكذا كتجي خاطر هي. المهم البنات هنا خرجنا الكيك ديالنا من الفران وقسمناه على جوج طبقات. الطبقه الاولى ها هي درتها في المول هذا اللي كيتسد. من بعد غادي ناخذ الماء اللي طيب، درت معاه واحد ساشي معلقه تقريبا صغيره ديال نسكافيه وغادي نسقي به هاد لو كيك ديالنا. هانتوما راه كيجي اسفنجي ورطب على هاد الشكل. المهم غادي نسقيها باش ما تجينيش عاوتاني ناشفه بزاف، ما تسقيوهاش بزاف حتى تولي هكا جاريه وما شاداش في راسها. غنسقي حتى الطبقه الثانيه. حتى نسكافيه كتعطيها واحد لو غو اللي هو زوين، وكنعزو بالنكهات ديال الكراميل. وانتم عارفين راه الكراميل كيتواجه بزاف مع قهوه. من بعد غادي ندوز هذيك الكريم ديالنا. شوفوا كيفاش كتولي عاقده على هذا الشكل. غادي نضيف النص ديال هذيك لا كريم، ما غاديش نضيفها كامله حتى نزيد عاوتاني من الفوق. انا غادي نقسم على جوج اجزاء وناخذ هاد لا سباتول ونقاد بها هاد لا كريم ديالنا. ها هي تشوفوا سرحتها على هذا الشكل، طرحوها تساوي. من بعد غادي نزيد الطبقه الثانيه كيف كتشوفوا اللي ديجا مسقيه، نزيد فيها هاد شويه باش لا. وغادي نضيف ما تبقى ليا من لا كريم. على هاد الشكل صافي. غادي نسرحها بلا سباتول ونرجع معكم. البنات هذا هو الشكل فاش درنا الطبقه الاخيره ديال الكريمه. غادي نديرها في الثلاجه تبرد واحد المده ديال 20 دقيقه بما شدت لا كريم في راسها، وغادي ندوزو باش نحضروا الطبقه الثالثه. المهم هنا عندي كاس تقريبا ديال العنبه ديال الماء مع عادي من روبيني، وعندي ما يعادل واحد 2 معالق ديال السكر سنيده، وعندي 2 شاصي ديال فلون كراميل. هيا غادي نضيف هذاك
هذوك الجوج فلون كراميل كتشوفوا. نخلطو باش ما يتكورش لكم هذاك لو كراميل. وغادي نزيد واحد المعلقه ديال النشا. غنبقى تكون شويه عامره. صافي غادي نحرك هاد المهم تولي بحال واحد لاصوص اللي دايره هكا. غادي نديرها فوق البوطه على نار هادئه حتى تبدا تبان ليا بدات تغلى، ومن بعد غادي نطفي عليها ونوريكم لا تيكستور ديالها كيفاش كتجي. ها نتوما البنات فاش درتها فوق عافيه مهيله غتبان لينا بحال بدات هذاك الماء كيختار مع الفلون مع النشا. نستنى عليها شويه اللون ديالها كيبدا يولي على هذا الشكل بحال ماهو. نخليها مازال فوق البوطه حتى نحس بها بدات كتعقد ديال بصح، عاد نزولها من فوق النار. هانتوما البذره كتبدا تعقد وكتبدا يبان لك فيها الفقاعات، يعني فوا تبدا يطلع فيها دوك الفقاعات غادي نحيدهم من فوق النار. هانتوما كيف كتشوفوا. شوفوا هنا الجناب بدات هذيك لا كريم اولا ديك لاصوص اللي درنا دابا بالماء والكراميل، ها هي بدات كدير الفقاعات وبدات كتعقد. غادي نحرك صافي وغادي نزولها من فوق النار كيف كتشوفوا. ها هي لا تيكستور ديالها كتولي بحال هكا، يعني جاريه شويه. هذا كنصوبوا به هذا ولا جولي اللي غادي نديروه كطبقه اخيره كتجي فيه هذيك لا بغيونس وديك اللمعه فوق من الحلوه ديالنا. المهم البنات هنا جبتها من الثلاجه، وهذيك لاصوص اللي وجدتها اولا هذاك الكلاصاج كيجي على هذا الشكل، ها هو راه بدا يختار. غادي نصبو فوق الحلوه ديالنا. وغادي ناخذ هذيك لاسباتول وغادي نوزع بها هاد الكلاصاج الاخير اولا هاد لو جولي. البلاصه اللي ما بانش لكم فيها دوزو بها وصافي. صافي هانتوما شفتوا كيفاش كتجي، وغادي نرجعها للثلاجه واحد تقريبا واحد الساعه بحال هكاك حتى تشد في راسها، ومن بعد نقدموها في صحن تقليد. البنات ها هي هنا خرجتها من الثلاجه، شدات شويه في راسها. شفتوا الطبقات كيفاش كيبانوا مستشفين، ها هما كيبانوا حتى في المنظر ديالها راه كتجي زوينه. هنا صافي راه حيدت ليها المول. ابخي غادي ناخذ هادشي كيبقى اختياري، الزواق ديال الفوق ولا الزين كيبقى على حسب الذوق على اي واحد. عندنا هاد لاصوص كراميل اللي خديناها واجده، غادي نحاول انني ندير بها واحد الخطوط. ثانيه هذا الشكل. وغادي ناخذ شويه ديال اللوز افيلي اللي حمرته. تقدروا نتوما تعوضوه باي حاجه، سواء اللوز كونكاسي ولا كاوكاو حتى هو كونكاسي.
مزيان كيبقى على حسب الاختيار اولا لا بريزونطاسيون، كتبقى على حسب كل واحد وشنو متوفر عنده في البيت. غادي نمشي بجنب هاد لو فيلي. نحاول نديرها في الدقيق هنا. هكا صافي كيجي المنظر ديالها على هاد الشكل هذا. هانتوما كيف كتشوفوا كنقدموا لكم الصحه والراحه، وان شاء الله ما تنساوش تجربوها وتشاركونا في تعليق الراي ديالكم ان شاء الله. هانتوما كيف كتجي زوينه في المنظر ديالها وزعما ما فيها شي حاجه اللي هي مكلفه بزاف. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. راه البنات ما كتفوتش 25 درهم، راه كتقد تكون في المكونات. يعني لو كيك الاغلبيه ديال المقادير كتكون متواجده عندنا في الدار، كيبقى غير لو فلونشا راه ما كاملاش كاع حتى 25 درهم، وكتطلع حلوه اللي هي زوينه وزعما حتى في الشكل ديالها كتجي راقي وبريستيج وكتحمر الوجه. صافي.